تويكا باش نشوفوا الفرق بين ارخص كعب glace ضد اغلى كعب glace. كيما نعرفوا الناس الكل اللي تويكا الدنيا سخانه وكل شيء، ولازم واحد glace باش يبرد. فمشيت للحماس قلت له اعطيني ارخص كعبه عندك، اللي هي هذه ب 600 فرنك، وعندنا هذه كورنو ب 2900. ارخص حاجة ضد اغلى حاجة عند الحماس اللي مشيت له انا لهنا في الحومه. ما نعرفش فما نتصور ما اغلى من هذه وارخص من هذه. جربوها، بسم الله. بنينة الحق، جوها باهي نتاع الزواوله كيف كيف، زيد عندي معاه ذكريات مزيانه برشا. باش نعطيها تقييم 8.5 على 10. اما هذه حسب ما نشوف هي مكسرة وذايبه، امورها تاعبه، امورها ما تعجبش الجمله. ب 2900 الحق تسمى غاليه. بسم الله، جوها باهي، بنينه، كل شيء امورها مريقله. هذه بصراحة باش نعطيها تقييم 6 على 10. وعلى فكرة راهم هما زوز من نفس الشركه، وانا واحد من الناس كان باش نتحط هكا نختار بيناتهم الزوز نختار نشري.